ايه يا ابني انت؟ انت يا ابني؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انتوا مين؟ يا خرابي ايه ده؟ عاوزين ايه؟ انتوا عاوزين ايه؟ عاوزين ايه؟ ايه يا ابني؟ في ايه ده؟ عايزين انت وهو. اوعى حسن، ايه ده؟ انت اتجننت؟ ايه اللي انت بتعمله ده؟ كان لازم تاخد الإذن الأول قبل ما تخطي جوه البلد. وانت يا ست نعيمة طالما نزلت البلد كان لازم تزورينا، ولا ايه؟ ولا احنا خلاص ما عدناش على بالك، وحجك اللي كنت هتموتي عليه وجاي عشانه خلاص ما عادش يهمك. والله يا حسن كنت عايزة ازوركم بس مشغوليات بقى. حرام، اللي يحلف بالله كذب يتشوي في نار جهنم. أنا مش هفوت اللي أنت عملته ده يا حسن. قال لك إن عايزك تفوته. بالعكس، ده أنا عايز الدنيا تسخن زي الجيم اللي بنلعبه أنا وأنت. كل ما تكون الدنيا سخنة كل ما اللعب يحلو. أنا مش فاهم أنت هتستفيد إيه من اللي أنت بتعمله ده؟ ولا حاجة. كل الموضوع إني عايز أعرفك حجمك، لأن اديت أنت لنفسك قيمة أكتر من اللازم. بعد كده لما تعوز تخطي جوه البلد تستأذن، ده فاهم؟ خدوه. ياخدوا ايه؟ على فين؟ اوعى. وحشتينا يا مرتبوش، وناوي اضيفك عندي يومين. طمني يا ابو علي، عملتوا ايه؟ لا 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 لا، بالراحة عليه شوية. لا ما تعلقهوش، أنا عايز أعرف حجمه مش أكتر. واحدة واحدة. ماشي يا حبيبي، أشوفك قريب. مع السلامة أبو علي. جاية. عمالة بس تقوليلي بيتي وجوزي ومصدعاني بكلام كبير كده ملوش أي تلاتة لازمة، وفي الآخر سايبة بيتك وعدالي هنا؟ أنت كنت سألت عليا ولا عبرتني؟ طب يلا نمشي من هنا، يلا. لا، أنا هبيت هنا النهاردة. ليه بقى إن شاء الله؟ من غير ليه؟ كده عندي اكتئاب، ما عايزاش أشوف حد. ماشي يا شمس، بس خليكي فاكره ان انت اللي بتجيبي الهم والغم والنكد كله. تصدق انا ما شفتش نكد في حياتي غير لما اتجوزتك. والله انت ما فيش فايده فيكي على فكره، ما فيش حاجه عدله تعمليها غير لما لازم في الاخر تختميها بغباوه. نفسي مره اشوف لك حاجه كويسه. انت عامل زي القطط تاكل وتنكر. بقول لك ايه، امشي روح لمروان تقعد تحت رجله من النجمه، لحسن يرميك في الشارع وما تلاقيش تاكل يا مسكين. برافو، لا حقيقي برافو والله. وطلع لك صوته بقيتي بتعرفي تتكلمي وتهددي كمان. طب ايه رايك بقى انا هروح لمروان فعلا، بس عشان اقول له على حاجه واحده بس. اخلص ناولوني الولاعه، عايزه اولع رمض حالها. ما تقول كريمه وبناتها اللي قاعدين في بيته متمرمغين في عزه، وبنتها اللي هي مراته اللي كل ما يشوفها قلبه يرفرف من جوه كده، تبقى هي اللي قتلت فريده مراته. صدق انك عايز حش رقبتك وقص لسانك. قسما بالله هو ده اللي حصل. لا ومش كده وبس، ده في انقح. بنت اللي اسمها سينا اللي مرميه في السجن دي، والوليه اللي اسمها زينات اللي نظرها راح، كريمه هي اللي متفقه معاهم على خطف ابن حسن. انا هوديكوا كلكوا في داهيه. تعالى هنا، رايح فين؟ رايح اقلب الدنيا على راسك وراس عيلتك واحد واحد. ما كل واحد لازم يعرف حقيقته. انتوا فاكرينها ايه سايبه؟ انت فاكره يا بنت ان انا هجيت منك من شويه؟ ولا تكونيش فاكره ان انا رجعت لك غصب عني؟ انا رجعت لك عشان حاجه واحده بس.
اللي في بطنك، انما العيله دي انا ما يشرفنيش اقعد فيها يوم واحد بس. انت الغل والحقد والطمع عليك. الغل والحقد دي انا اتعلمتهم منكم، ده انتوا معلمين. فاكراك لوحدك قلت ابات معاكي. مالكم متعاركين ولا ايه؟ مفيش ياما، بس فتحي دماغه جايباه شمال ومحتاجة عدلة. ما هو طول عمره دماغه شمال. بلك انت بعد عملتك وجوازك من مفيدة كان لك شجاعات في البلد، بس احنا قلنا معلش عشان خاطر البت الغلبانة داي وغمضنا عينينا. يا ترى هتغمضي عينيكي برضه لما تعرفي ان كريمة هي اللي قتلت فريدة وابنها؟ الكلام اللي بتقوله ده يخرب بيوت وتطير فيه رقاب، وانت شايف الدنيا مش ناقصة. ما انا مش هسيب مروان كده على عماه، الراجل لازم يعرف، لازم يرتاح. الراجل من ساعة ما مراته ما ماتت وهو هيموت عايز يعرف مين اللي قتلها وقتل ابنه. مش هيصدقك عشان مروان عاجل. اهدى يا فتحي، ده اللي بيلاقي حيطة تداريه بيقول الحمد لله. يا راجل ده انت عايش وسط أكبر عيلة في البلد. ما عشان أكبر عيلة في البلد ما ينفعش كبيرها يفضل كده على عماه، وعشان انت كمان تعرفي ان انت متجوزة أنضف واحد في العيلة دي. انت واحد من العيلة دي يا فتحي، عيب يعني لو عينك شافت حاجة حفشة تدور وشك تعمل روحك مش شايف. ليه؟ عشان ايه؟ عشان ايه؟ كل واحد في العيلة دي لازم يعرف حاجة، وانا مش هقول حاجة غلط لا سمح الله، انا هقول اللي شفته. مش هتجيبها البر. هو مين ده اللي مش هيجيبها البر؟ يعني اللي بيقوله ده صح ياما؟ ايوه صح، انت لسه بتسالي؟ حصل وشفته بعينيا. يا مري ده لو مروان عارف مش بعيد يقتلها، قعدتين اللي حطها على دماغنا. انت تسكت خالص وتقفل خشمك. لا مش هسكت، انا بقى عايز مروان يقتلها ويخش السجن ويتعلق لكم كده على حبل المشنقه، عشان الكبير اللي انتم مصدعيننا بيه ده تشوفوه جثه قدامكم كده. انت مش هتطلع من هنا يا فتحي. بعد عني يا بنت بدل ما اخلص عليك. مش هزيمك فتحي. الكلام اخده عطا حبيبي. لا عطا بقى ولا عطيه، الكلام خلص خلاص.